حاجة غريبة جدا ومرعبة، وعلى قد ان هي مرعبة بس بتضحكني جدا. زي ما بيقولوا كده الكوميديا السوداء. مدير التصوير في مسلسل المداح بيقولوا بيكشف عن حاجات غريبة جدا ومرعبة، وعلى قد ان هي ما مرعبة بس بجد هي بتضحك جدا. بيقول ان هو بعد ما كانوا بيخلصوا احداث مسلسل المداح خلال اليوم مثلا، وان هما بيخلصوا ما كانش كده يعني يحب ان هو ينام لوحده، لا يقول اللمة حلوة من كتر الرعب والاحداث اللي هم كانوا بيشوفوها او بيحسوها او الحاجات اللي كانوا بيسمعوها، وكانوا بجد مرعوبين جدا بعد ما بيخلص. فهو بيقول انه كان لازم ينام وسط طاقم التصوير كله، ما كانش ينام لوحده من كتر رعبه. فبجد بيقول ان فعلا كانت بتحصل احداث حقيقيه، لان في ناس قالوا ان كل الكلام ده بروباجندا، وان هما بيعملوا كده علشان يعملوا ترند المسلسل وشهرة المسلسل. بس بشهاده الجميع وكل ابطال المسلسل سواء من الابطال او حتى العاملين في المسلسل ان هما كان بتحصل لهم حاجات مرعبه جدا ومش مفهومه، سواء خيالات بيشوفوها، كوابيس مرعبة بعد ما بيخلصوا المسلسل، حتى ان هما كان بتحصل لهم في حياتهم حاجات مرعبة وظواهر غريبة جدا. منها الفنانة لوسي لما بتقول كم مرة بتفتح الباب التصوير لقت هوا وعواصف هبة في وشها، برغم ان الدنيا كانت حر جدا بره. حاجات كتيرة جدا مرعبة، بس في ناس تحب تقولك كل الكلام ده فطشة وكده. يا جماعة الحاجات دي حقيقية والجن مذكور في القرآن، بس زي كل مرة إن ربنا هو الحافظ وهو اللي هيحفظك بكلماته وذكر ربنا، لأن هما مهما كان أمام القرآن الكريم هما كائنات ضعيفة جدا، ما يقدرش إن هما يأذوك ولا يعملوك أي حاجة. فالله خير حافظا هو أرحم الراحمين.